Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer une recette du riz au lait aux pommes caramélisées. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. لعشاق الأرز اليوم إن شاء الله غادي نحضر واحد التحلية بالأرز والتفاح المعسل، كتجي رائعة، نتمنى تعجبكم. وبالنسبة للمكونات غادي نحتاجو الرز، عندي غير الرز عادي، لو ري غون، عود ديال القرفة، ان باطون دو كانيل، لتر ديال الحليب، لو لي، السكر، لو سكر. بالنسبة للتفاح المعسل غادي نحتاجو التفاح، انا اختاريت الابيض هو اللي تيكون حلو، لي بوم غولدن، عندي الزبدة، لو بور، وعندي السكر البني، لو سكر رو، تقدروا تستعملوا غير السكر العادي. وبالنسبة لصلصة الكراميل غادي نحتاجو السكر بور لو كراميل، نوغا بيزون دو سكر، الكريمة السائلة، لا كريم فريش ليكيد، والزبدة مع رشة ديال الملح، لو بور سالي سينون لو بور دو افيك اون بانسي دو سيل. بالنسبة لطريقة التحضير، خديت واحد الكاسرول ودرت فيها الماء باش يغلى، ومن بعد غادي نوضع عليها الرز اللي غسلته بالماء دافي، غادي نطيبو غير نص طيبة، تقريبا 5 ديال الدقائق. dans une casserole j'ai mis l'eau bouillante et je vais précuire le riz à peu près 5 minutes que j'avais rincé avec de l'eau tiède. بعد ما طاب الرز نص طيبة غادي نصفيه ونرجعو للكاسرول. Mon riz est pré-cuit, je vais l'égoutter et je vais le remettre dans la casserole. ضفت ليه الحليب، j'ai rajouté le lait, العود ديال القرفة، le bâton de cannelle، السكر، le sucre. غادي نخلي العافية شوية مجهدة حتى يسخن الحليب مزيان، عاد نقص عليه النار. Je vais porter le lait à ébullition. Après, je vais le laisser cuire sur un feu doux. ودابا غادي نحضر التفاح المعسل. Je vais préparer les pommes caramélisées. Dans une poêle, j'ai mis le beurre في واحد المقلاة، وضعت الزبدة دايما على نار مهيلة. بعد ما درت الزبدة غادي نضيف ليها التفاح، جو راجوت لي بوم، التفاح من طبيعة الحال اللي قشرت وقطعته مربعات صغار. نضيف السكر، جو راجوت لو سكر، وغادي نحرك هاد العناصر مزيان. جو ميلونج بيان لي 3 انغريديون وغادي نخليهم يطيبوا على عافية مهيلة. Je vais laisser caraméliser mes pommes sur un feu doux. ودابا غادي نحضر الكراميل في واحد الكاسرول، غادي نوضع السكر. Je vais préparer le caramel dans une casserole, je vais mettre le sucre. كما كتشوفوا معايا الرز كيطيب على عافية مهيلة. وغادي نحرك التفاح ما ننساش باش ما يلصقش. الكراميل ديالي بدا كيتصاوب. De temps en temps, on va remuer le riz pour qu'il ne colle pas. Les pommes aussi. كما شفتوا معايا الكراميل وجد، غنطفي النار، j'éteins le feu. Dès que mon caramel est prêt, je rajoute le beurre، نضيف ليه الزبدة ونحرك حتى تذوب. Je mélange bien pour faire fondre le beurre.
بعد ما داب الزبدة نعاود نشعل النار. جو غاليم لو فو اون فوا مون بور ا فوندو، وعاد نضيف الكريمة. جو راجوت لا كريم ليكيد. الا ما توفرش عندكم ماشي مشكل، تقدروا تعوضوها بالحليب. وغادي نحرك حتى نحصل على القوام اللي بغيت. Je mélange bien la crème avec le caramel jusqu'à obtenir la texture souhaitée. الرز ديالي طاب. Mon riz est onctueux. الكراميل وجد والتفاح حتى هو. Tous mes ingrédients sont prêts. On passe au montage. المكونات ديالي كاملها واجده. غادي نخليهم ياخدوا حراره المطبخ وندوز للمونتاج. خديت واحد الكاس ديال التقديم ودرت فيه واحد الكوش ديال التفاح المعسل، وضعت عليه شويه ديال صلصه الكراميل، وعاد غادي نضيف الرز. Dans des verrines, j'ai mis une couche de pommes caramélisées. Après, j'ai mis une couche de la sauce caramel. J'ai remis le riz. ومن ناحية التقديم كيبقى على حساب الذوق ديالكم. غادي نوضع طبقة واحدة أخرى ديال الكراميل. Je vais mettre une autre couche de caramel. نوضع الأرز. Je mets le riz. Et j'alterne. La dernière couche, ce sera les pommes caramélisées. وفي الأخير غادي نوضع التفاح المعسل. واحد الطريقه واحده اخرى ديال التقديم، درت الكوش الاولى ديال الرز وضعت عليها التفاح، ودرت الكوش الثالثه ديال الرز غادي نوضع عليها الصلصه ديال الكراميل. Là j'ai fait une deuxième présentation. Dans une assiette, j'ai mis avec une emporte-pièce, j'ai mis le riz, les pommes caramélisées et la troisième couche de riz. J'ai mis la sauce et j'ai décoré avec les pommes caramélisées et la petite touche finale, un bâton de cannelle. وضعت واحد العود ديال القرفة باش نزين ليه. وكانت هذه هي الوصفة ديال اليوم، كنقدموها بالصحة والراحة. صراحة كتجي لذيذة بزاف. نتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi prochain إن شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار الأربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.